المهم السلام عليكم الاخوان. اقسم بالله الا ما وكلتش نعمه من الصباح، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. بالنسبة لل live دات البارح، انايا ما سعيتش بالولاد. كيف سعيت بالولاد؟ انا ما سعيتش بالولاد، انا من حقي ولدي، من حقي نبينو، ولكن البنية راه بينتها، قلت لها اجي ولا ماك في كاينه، حيت الناس ما متيقينش بالله عائشة الصرادي مقبوطه تحت حراسة نظرية. هادشي بعض الناس ما تيقوش. عيط انا للبنيه اما الولد من حقي نبينو، كيبقى ولدي وما غادي يحيدو لي حتى شي واحد، كيبقى الولد فهمتي، وما غادي يحيدو لي حتى شي واحد، هذاك ولدي من حقي نبينو، من حقي ندير اي حاجة، حيت كيبقى ولدي. انا ما كنسعاش به، انا كندير نقول لهم ديروا وجه هادوك الوليدات. انا كان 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 نوجه الرسالة وباغي نوصل الرسالة لجلاله الملك والناس اللي داروا بها الشكاية، الله يجازيكم بالخير. انا كنعاود نقولها وكنعاود نقولها وكنعاود نقولها، نبقى نقولها تخرج. الله يجازيكم بالخير. راه السيدة راه مريضه، مريضه نفسانيا، مريضه عقليا، حشومه، راه حشومه تبقى النهار الثاني دابا في السجن. انا كنطلب من جلالة الملك يتدخل على هذا الخط، يا ربي يا ربي دير لي فيها الخير. كنطلب من جلالة الملك شي كلمة من عندك تفرج على ديك السيدة، راه بنتكم واختكم، راه ماشي وحده اللي برانيه، راعيو واحد شوية الله يسهل عليكم، راعيو ولادها وراعيو. واحد شوية النفسية. انا ما كندويش على مسؤولية ولا ما قادش على مسؤولية، انا نخرج نشطب، نخرج ندير ما عرفتش شنو، نخدم على ولادي، ولكن النفسية ديالهم كبرت كبرها صاحبي. تشوف ولادها ويشوفوا دابا وليد عنده 10 شهور كيفاش بغا يكبر بلا ام؟ اي غابت عليه شهر، كيفاش باغي يكبر بلا ام؟ فهمت انا. في قلبكم واحد على الرحمة، يكون في قلبكم واحد على الانسانية. انا بندير live وضرب يا ال live، المهم بين وخا ماشي بريكا وشي كارو شنو، ضرب يا ال live. الله يجازيكم بالخير يا اخوان، يكون في قلبكم واحد شوط على الرحمة. راه شكون هي ويا مصطار؟ واش كتخلعكم؟ راه ماشي شي، راه هي اختكم اصاحبي، راه هي، وحنا ما صافي مسامح كريم. الله يرحم لكم الوالدين. انا داخل دابا لحاجكم الطوال كنصور حيت ال chambre الكارب، اش بنقول لكم، فهمت الله ما فيهش الضو مزيان وما غاديش يبان لكم، ما باغي حد يتوقع ليا، ما ولا تابعين المشاكل، شي خارج بيحيد ليا ولدي، شي قال لك لا خصك ولا تحيدو، شي واحد خارج قال لك يقول لك كنسعى بالولاد، فهمتيني كنسعى بالولاد. ولكن ما غاديش نجبدك انا ونخليك حتى ونخليك تقلب بوحدك، انا ما غاديش نجبدك، غنخليك تقلب بوحدك، الشاب توصليه ما غاديش توصليه معايا انايا، غنخليك تقلب بوحدك. المهم الاخوان الله يجازيكم بالخير، كندوي مع الناس اللي قلوبهم حنينه، كندوي مع الناس اللي المغاربة راه والله تتعاطفوا معاه، قسما بالله المغاربة الا قلبهم حنين. انا راه هضرتي راه عارف من كنوصلها للناس، الجمعيات، الناس اللي عندهم معاه مشكل، اللي داروا الشكايات، الله يجازيكم بالخير. انا ما غاديش نبقى ندور مع منابر اعلاميين ونبقى ندور ونبقى نهلل شي حاجة. انا نشوف هذا الفيديو هذا راه كيبارطاجيو الناس، راه الناس كيبارطاجيو الفيديوهات ديالي، راه خرجت البارح ال live راه بارطاجا بواحد النطاق واسع. الله يرحم لكم الوالدين الاخوان. وصل هذا الفيديو هذا لجلاله الملك، وصل الناس، كنطلب الناس اللي عندهم مشكل مع ديك السيدة، اللي عندهم مشكل مع عائشة الصريدي اللي الزوجة ديال اللي ام 4 الاولاد، واحد في الكرش وثلاثة على برا. الله يجازيكم بالخير، حنوا يا حنوا ودوزوا هادي. انا عرفت دارت الغلط، انا عرفت غلطات، ولكن سامحك قسما بالله يومين دابا ما ناعس. يومين الاخوان ما ناعس قسما بالله، من البارح مع 7 الصباح وصابع عاوتاني مع الصباح، من 10 ولا بعد من 11 ولا قالت لكم مثالية حتى ل 6 العشية ولا بعد 7 في الولاية. انا ما كيهمنيش، انا الله يجعلني انا مواع. شوف انا دوزت شوف لي وديك السوايع، كاين ولي حامله تجلس معايا 4 الحيوط. شو ما تهبط الجير، هاي راهي نفسيتها مدمرة وهي مريضه، وانتم كتعرفوا هادشي. لا كيخرب على الناس يقول لك لا اللي مرض يمشي يتشاف، هاي شافي. وانا كون جاو وعيطوا عليا ولا جاو مشاو عندك الصحافة اللي راه عندهم النمرة ديالي، راه فاش بغاوني راه عيطوا عليا، راه فاش بغاوني راه عيطوا عليا، جبدوا النمرة ديالي دغيا. يعني تاع الجمعيات فاش كانوا يمشيو عندك الصحافة اللي يقول لهم عيطوا على راجلها، والله اقسم بالله تنمشي معاكم ونديرو معاها ونديوها للسبيطار. حتى البلدان الاخرين كيشوفوا فينا درنا واحد الانجاز، اللي حنا واحد الانسان ام 4 الاولاد ديناها عالجناها وبخير كتشوفوها وتدافع على البلاد وهادي وهادي، ولكن ماشي الخاطرة هي خرجات زعما راه ما عقلية ما كايناش، فهمتوني؟ العقل ما كاين. السيدة مريضه باكتئاب، السيدة مريضه بمرض عقلي. واش اللي بعقلو كيخرج كل هذيك الهضرة؟ واش اللي بعقلو كيربط البزطام مع الناموسي بحال راه شي بهيمة حاشاك، البزطام ما كتربط مع الناموسي خاوي فيه والو، قسما بالله. السيدة مريضه صاحبي، السيدة راه كتخاف، السيدة فيها الخوف، فيها اكتئاب، فيها. الله يرحم لكم الوالد، الله يجازيكم بالخير، الله يكثر خيركم. عرفتي قسما بالله ومشيتو درتو تنازلات وخرجت ديك السيدة، قسما بالله انا متاكد بالله غتبدل 100%، وغيشكركم الناس، والناس البلدان الاخرين جيراننا وهادوك غادي المغرب يقولوا فيها الخير. اما راه دخلتوها وهي مسلمة، ماشي وحده برانيه، راه مسلمة، راه بنت البلاد، راه بنت المغرب، راه تزادت في سيدي يحيى الغرب، يعني تزادت في واحد المدينة اللي هي عريقة من المدن المعروفين في المغرب، هي قنيطره. حنا المغرب واحدة، ولكن حنا باش كتنوض شي حاجة، كتكون شي حاجة راه كنوضو كاملين كنشاهدو، كتكون شي حاجة ماشي جدودها وجدودي انا وهادو، شكون اللي حرر وشكون اللي مشى كيجاهد وشكون اللي راه حتى حنا مسلمين. والله يرحم لكم الوالدين، راه حنا الزراعة، فهمتي؟ حتى حنا راه، ولكن ما بيناش حنا عرفناكم كتقولوا هذا الشيء خصو، هذا المنكر خصو يتحيد، والناس الاولين ما كانش هكا، وما كانش هذا المنكر، وما كانش هذا الفساد، وما كانش هذا الشيء هذا، وما كانش هذا الانتشار. ما كندويش على هوية، كندوي على بصفة عامة على صحاب السوشيال ميديا. ولكن هوية اللي هي عائشه الصريدي اللي هي ام ديال 4 الاولاد، 3 و1 في الكرش، راه ديروا بحساب الله، ديروا بحساب الله، وديروا بحساب هذيك الوليدات، ديروا بحساب هذا الوليد الصغير. انا ما غنشوف كنجبد شي ولاد كيبقى يقول لك لا، ديروا بحساب وليد صغير ولا شوف انا ما عنديش مشكل، ديروا بحساب ولاد كاملين، الله يرحم لكم الوالدين، ديروا بحساب هذاك الجنين اللي في الكرش، كيف تكون نفسي ديالو كون راه كتبكي، كيف تكون خرج مع هو، كيف ديروا مع الله. كيف تكون النفسية ديال هذاك الجنين اللي هو في الكرش، كيف تكون النفسية ديالها هي دابا وهي محبوسة، كيف تكون النفسية ديالي انا دابا مدمر. الولد مسكين باقي ما عارفش كيضحك، فاش يخرج يلقى في الحبس، ولا فاش يكبر ويقول لهم ما كدوز العام، ولا لقاها ماتات، ولا لقاها وقعت لها شي حاجة، ولا لقاها تسطات، باش يدير يكمل عليها. اش بغيت نقول ليه انا؟ اش بغيت نقول؟ لا المغاربة كونوا حنا، الله يجازيكم بالخير، الله يجازيكم بالخير المغاربة. انا كنطلبكم، كنعاود نطلبكم، راه قلوبكم حنان، انا عارفكم باغيين تردعوها، ولكن هادشي ما غاش يردعها، هادشي غيزيد يدمر وغيزيد يجهلها. الله يجازيكم بالخير، خرجوها من الحبس ودوها للسبيطار، داوها ورجعوها لدارها، والله ما يكون الخير قسما بالله. انا كنواعدكم الا كانت شي حاجة هاد المراة انا كنتحمل مسؤوليتها الكاملة. الله يجازيكم بالخير الاخوان، الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم جدودكم، الله ينصر سيدنا، الله ينصرك سيدنا، تدخل يا سيدنا، الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم الحسن الثاني، الله يخلي لك ولادك. يا.